بسم الله الرحمن الرحيم. هنا رانا في سوق الجملة، سوق الخضر والفاكهة في تيغنيف. شوف التجار، اليوم 22 ابريل 2019، ما قدروش يدخلوا، صبحوا يخدموا برا امام السوق، خارج في الطريق. شوف، هاي هنا رانا امام السوق الجملة، سوق الخضر والفواكه، ياك؟ تيغنيف. الله يعاونك. اشوف لا. صورة يبكي هابكي. يا اخي، علاه راك تبيع خارج السوق؟ صرنا السوق بالله، رانا نبيعوا برا، ما خلاوناش. طردونا، اقول لك طردونا. طردونا، ها طردونا، اما كاش انا مبلعين شاف، ما قالولناش بلي غادي تبلع السوق. مساكين لم ياكلوا في هذا السوق. ما قالولناش بلي جات في غادي نهار، قال لك في ساعة ونهار. ما علموناش. نخدموا كلشي. انا طاقين الدين، انا طاقين الكريدي. كريدي ما ثاني راه خلاش. طالق 200 مليون، 300 مليون. صحاب الكريدي كيقولوا دروك. ها. صور، قول ادخل داخل. انا يعجبوني الفلاحة يا جماعة. من عندك راهم مارتين كيما مالهم؟ راهم مارتين، راهم مارتين. راهم في الطبال. بصح كاين دراهم. ياه. كاين دراهم. نجي ندير لك شوية. ها. جي نسلف لك شوية. دراهم، انا دراهم رانا. الله يجعل فيكم بركة يا جماعة. ان شاء الله يا رب. حتى راه هذا.